بثينة طالت الزبدة، نزلتها بالكفكير جوا الجاط أو الصحن. بثينة أخذت الزبدة وحطتها على الطاولة. بثينة كتير مبسوطة إنها عملت الزبدة الدايبة، حطتها على الصحن، صار عندها حليب وزبدة وبيض وطحين. البسة تتفرج على الحليب لأنها جوعانة، والكلب بيستنى بيطلع على البيض، يمكن بده ياكل، جوعان كتير. راحت بثينة على الخزانة تدور السورب، ما في سورب. بثينة كتير متضايقة، كتير زعلانة، حطت ايدها على خدها وصارت تفكر من وين بدي اجيب السورب. بثينة بدها تفكر شو بدها تعمل. طلعت بثينة من البيت، لبست الشال، حطت الطاقية ولبست الشنطة بإيدها والجزمة برجلها. بثينة مشيت وقدامها عصفور بتفرج عليها شو بدها تعمل بثينة. بثينة ضلت تمشي لحتى وصلت على محل دكانة للسورب. الدكانة عليها لافتة للبيع. أما لقت عنده السورب أعطاها. هذا صاحب الدكانة لابس قميص كروهات وبنطلون قصير مع جزمة، حاطط طاقية حمراء وله شوارب ومشيب لأنه كبير بالعمر ختيار. في ورا بثينة رجل بيصنع السورب هذا وببيعه للزلمة. بثينة مبسوطة إنه عطاها السورب، كانت خايفة كتير إنه ما تلاقي عشان المحل للبيع. بثينة وهي راجعة لبيتها عم تمشي، بثينة مبسوطة حاضنة بريق السورب، مبسوطة وبتفكر شو بدها تعمل أول ما توصل. تفقس البيض وتعمله مع الطحين والزبدة والأغراض والحليب، تخلطه تخلطه كلياته بالجاط. بعدين تفكر إنه تشعل الفرن الغاز، وبعدين تصير تحط المقلاية على النار وتمسكها بالمساكة عشان ما تحرق إيدها. وصارت تكت بالكبجاية الخلطة تبع القطايف. بعدين تقلي القطايف وتطيرها وتقلبها بالهوا. بعدين تحط طبقات القطايف فوق بعض وتحط عليهم السورب والزبدة وتبلش تاكل بالشوكة. الشمس طلعت في السما، السما صار عليها ضوء، الجو كتير حلو وبثينة كتير مبسوطة.